السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو مع دابا الوقت ديال المندارين. غادي نتقاسم معكم البنات واحد الكيكه بالمندارين كتجي رائعة البنات، كتجي هشيشه والمذاق رائع كتذوب في الفم. ندوزو المقادير البنات. بسم الله. عندنا 3 ديال المندارينات يكون قشور ديالهم رقيق، نطفوهم مزيان البنات، نقيوهم من هذيك القشرة البيضاء باش ما تجيناش الكيكه مرة. رحنا في الوقت ديال المندارين، والمندارين ما بقاتش غالية كالاول، بدات كترخص شوية. صافي دابا غادي ندوزو للمقادير. في واحد ال bol حطينا المندارين اللي نقيناه بطبيعة الحال، ونص كاس ديال السكر، جوج ديال البيضات، واحد ديال ال vanille هذاك المقطع البنات سمحالي، وكاس الا ربع ديال الزيت. غادي نخلطو كلشي مزيان بال mixeur. كتجي واحد الكيكه البنات خطيرة بالمذاق ديال المندارين، كتجي يا سلام. نخلطو كلشي مزيان باش ما يبقالناش القشور ديال المندارين. غادي نزيدو نص كاس ديال الحليب. الحليب البنات يكون بدرجة حرارة المطبخ. صافي دابا غادي نزيدو الدقيق. عندنا الكاس الاولاني، ونزيدو نص كاس ديال السميده رقيقه. غادي نخلطو الكيكه ديالنا، وغادي نزيدو جوج الخمارات ديال الحلوة. ونزيدو الكاس اخر ديال الدقيق. المهم انا هاد الكيكه البنات خدت لي 3 الكيسان ديال ال force ونص كاس ديال السميد. هذا هو القوام ديالها البنات. دابا الفرن راه سخنته، دابا غادي نديرها في ال moule اللي غادي ندخلو الفران. ما تنساونيش البنات من like وال partage ومتابعة باش نزيد معكم القدام ان شاء الله الى حيانا الله. صافي دابا ندخلوها الفران. من بعد ما طابت البنات وخرجتها من الفران، دهنتها ب nappage ولا مربى وشوية ديال الكاوكاو، حمرته وهرمشته، زينت به الكيكه. كتجي واحد الكيكه البنات خطيرة، كتجي كتذوب ذوبان البنات بالمذاق ديال المندارين، كتجي ولا اروع. جربوها البنات وردوا عليا في التعاليق، كتجي رائعة رائعة رائعة. لا تنسونيش البنات من ال partage وتشتركوا في القناة باش يصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه حتى الفيديو اخر ان شاء الله. الى حيانا الله. السلام عليكم.